فضول، تجي نفوت شوي على النوتة؟ ما بدنا اغراض، شو بدنا نقول لهم؟ بنلاقي حيلا حجة، شو بدك انت هلا؟ تعي معي بس. يا الله ما بدي. تعي. مرحبا عدنان. مرحبا. اهلين بالصبايا. اهلين بالانسه نضال. عدنان، بلاقي عندك دبابيس حجم صغير؟ ايه طبعا، تفضل. في هيك، في هيك، وفي هيك. طب ما بلاقي عندك دبابيس حجم اصغر؟ لا والله لسه ما اخترعوا. طيب بلاقي عندك بكلات ملونين؟ ريما خلص بقى، بكره بتيجي تاخذي اغراضك. طيب فيني احكي على التليفون؟ طبعا طبعا تفضلي. okay. على حسابك التليفون وصاحب التليفون. والانسه نضال مو لازمها شيء من عندي؟ لا شكرا. على كل حال المحل وصاحب المحل على حسابك امتى ما لزمك شيء. طيب شكرا عدنان. اهلا وسهلا انسه نضال، طاقيتك. شكرا. نورت.